عليك نتبهلل. عمرتها قرنون زيد لها سمن، عمرتها قرنون زيد لها سمن. لو كان جيت تحشم والله لا تفهم، لو كان جيت تحشم والله ما تفهم، وانت مبهدل. السلام عليكم، كما العادة صحة فطوركم. نقول لكم ça fait plaisir راكم كل يوم تجوا، كل يوم تزيدوا، كل يوم كل يوم كل يوم راكم تجيبوا، وزيدكم تجيبوا les familles، راكم تجيبوا الكبار معاكم. L'essentiel نقول لكم اليوم soirée شوية spéciale، على خاطر l'invité اللي راهي معايا اليوم spécial وعزيزه عليا بزاف وتبغوها كاع، كاع génération تاع دروك كاع تموت عليها. نعيطوا لها ولا نخلوها؟ نعيطوا لها ولا نخلوها؟ مالا دروك تقبلوا معايا سهيلة معلم. Ça va؟ Ça va الحمد لله. وحشتك. Ça va؟ Ça va الحمد لله. مرحبا بك في حومتي. الله يسلمك. عجبوك؟ هايلين عجبني انت ثاني بزاف beau gosse هذاك. وينها؟ داير la cravate. صاي جيتي تقيمي في الشاشة؟ ريحي ريحي. صح ça va؟ ريحي ريحي. هذاك mon papillon ما يجيش يجمع تما. Ça va سهيلة؟ Ça va الحمد لله. لاباس؟ لاباس والله الحمد لله يا ربي. الحمد لله. Merci pour l'invitation. هادي حومه حومتك سهيلة، روحي وقت ما بغيتي، دار داركم هي دارنا. معليش بصح ال geste اللي درتو عجبني. بارك الله فيك. قولي لي Oui. عمتي زعما رحتي الصيف هاد خطايا هذا بحر والو؟ ما رحتيش؟ ما رحتش والو والو. Dommage. عباكم بحر كي راه هاد الايامات راه مريقل طابله. علاش سهيلة؟ شكون يعجبوني في البحر؟ هادوك les maîtres-nageurs. راكم عاقلين خطيفات حكيتكم على اصحاب البحر. نكمل لكم la suite تاع maître-nageur. حنا عندنا les maîtres-nageurs تلقاهم كاع 9 mois يتريني حديد حديد، biceps pec dorsaux، biceps pec dorsaux، biceps pec dorsaux. 9 mois تبقى له 3 mois. وين هذيك 3 mois؟ وين هو يحط جهده في البحر. هذا ما يدير. الصيف يجي يطلي روحه زيت زيتون، زيت تاع المقله، حتى يولي منه صفر، يولي كي كليونطون من بعيد تعرف بلي هذاك maître-nageur وراه قاعد. اللي تعجبك في ال maîtres-nageurs شياله، عباكم بلي هما في البحر شا قايسين؟ قايسين في البحر واحد بوليطات détecter ال mâle وال femelle. Par exemple راه مريح، شا كاين راجل غرق، خاطي خليه يغرق اصاحبي، طاش راه مساطيش، راه مريح غرقت شيره. انا اللي خلعتني خطره كنت مريح، انا شفت غير واحد دخل. حنا عمرنا ما شفنا شيرات غرقوا، حنا نسمعوا غير toujours في الاخبار غير ضحايا غير الشاشره. Jamais ما سمعت شيره غرقت، نسمع غير من المساطيش مساكين ضحايا. علاش؟ على خاطرش الشيرات عندهم اللي يسلكهم. ها؟ حنا مساكين، الا ما تاكل على شقاك غير قعد عند الشط، دير طاسه تما ودير هاك. ما تلعبها عوام ما تفوندي. شا داروا؟ انا شفت غير واحد دخل، بصح ما فهمتش. في الخرجه خرجوا 15، هادو وين كانوا؟ زيد حنا نقولوا par exemple الشيره غرقت، حنا نقولوا سيدي فرج، منا بحورة الشكاين سيدي فرج، ما لا يجيها تاع زيرالدا. الا غرقت هي في سيدي فرج يجيها تاع زيرالدا، يجيها تاني كلي منا ايه تاع la base، يجوها تاع la marine، يجوها كاع عليها. احنا عندنا في البحر انا ما نروحش نعوم، بقاش ما نعرفش نعوم. وين ما نعرفش نعوم وين نروح؟ نقعد في حومتي، وانا préférer نقعد مع سهيلة خير لي. ها ça va سوسو؟ Ça va الحمد لله. قريب ما طيحت الكاس تاع الماء. وانت تسنى دد دد دد. ايه الله غالب، ها. انا حومان حركه، يليق النشاط. إيه خلاص، لو كان قلت لي ما نلبسش les talons. قلعي كي libre، تنجمي تقلعي talons. ça dépend، دوك نشوفوا شاو جاي. ايه لا، normal كي libre اختي، قلعي talons، دوري normal، تبغي دوري هكا. واه واه، نيشان. ايه، نجيب لك جبه تاع خيره، نقول خيره تعطيني جبه تاعها. ايه normal، خيره هنا. وراهي هنا، عيطي لها. خيره. ما غاديش تخرج هي. خيره. هاي في الحمام. ça va؟ كي راكي رمضان؟ الحمد كي راكي لله. معاه؟ انا يغلبني رمضان. باغي نعرف حاجة سهيله، في رمضان تي ترقدي ولا تنوضي؟ نرقد. est-ce que تقدري طيبي؟ نرقد. زعما؟ لا لا، طيب ça va. زعما؟ السمانه الاولى، السمانه deuxième كي نبدا والسيمانة الأولى وين نوالف تاكلي؟ نوالف الريجيم اه. والسيمانه الاولى وين تاكلي؟ ناكل في دارنا، في دارنا طيب. ايوا، قهوة تاع حليب تاع 4 تاع العشية كيفاه؟ اه، هذيك هي اللي توجع لي راسي، c'est pour ça حاكم عليا قهوه. رمضان يغلبني parce que على جال قهوة حليب tout simplement، ما نجوع ما نعطش ما والو. سبحان الله. oui، سبحان الله. قولي لي. non، parce que تجي enfin. بصح قولي لي، تصويرتك لو كان تدور برا، شنو تقولي عليها؟ ça dépend شنو تصويره. اه، احنا لقينا التصويره تدور برا. Quelle année؟ 1900 ولا 2000؟ لا تقول شوفوها في رحبه، شوفوها 1988 مليحه، اعطيني. السلام عليكم. عليكم السلام. واش راكي، لاباس؟ ça va bien. واش رايك في هذه la personne؟ est-ce que تعرفيها؟ سهيلة تاع بيبيش وبيبيش. سهيلة معلم. oui، exactement. bon، هذه سهيلة معلم، non؟ oui، سهيلة معلم. تحبها ما تحبهاش؟ واش تعطي لها des conseils؟ bien sûr خو، روجيا كيما هذه كاع ما نحبوهاش. voilà. ben pas vraiment، genre تعجبنيش. ضحكني انايا. هذه شرفتنا بزاف في الجزائر وفرحنا بها وشرفت الجزائر كاع في Arab Casting. mais عندي حاجة ديرونجيني فيها، تزغد بزاف وصوتها رقيق، يديرونجيني في ودنيا. من الخزرة الأولانية تدخل في القلب يا. تعجبنيش، ما دخلتليش في قلبي. أنا عطيني برك تليفون تاعها. واش تعطي لها des conseils par exemple؟ ان شاء الله تواصل وتشرفنا ماشي غير في Arab Casting، ان شاء الله plusieurs حفايس. تبدل شوية، ماشي غير comédie، genre مش عارفه. انا malgré tout ماهيش تشوف فيها، بصح كي تشوفني دوكا كاش خطره كتشوفني juste نقول لها باللي انا نحبك ونموت عليك، وانت الا تعشقيني اعطيني numéro téléphone، ما على باليش انا باب داركم. اختي، العشاق على رسالهم. ايوا، سلم عليه ونقولوا انا تاني نحبك نموت عليك، voilà. صح، وهذاك اللي قال لك تزغدي بزاف وصوتك رقيق؟ كيف؟ ايه، ما باليش وين شافني نزغد بزاف، الا في la télé c'est le personnage ولا la voix، لا غالب تاع ربي ما نقدروش نبدلوها، on peut pas plaire à tout le monde. la fille هذيك اللي قالت تبدل شوية la comédie، genre باش نقول لك ماشي حنا اللي نخيروا les produits تاعنا et c'est un choix. déjà. c'est un choix. non، je suis en train de répondre. صح. تعرفني انت normalement تعرفني، عاشرتني وعلى بالك بلي بالك مروان، oui je dirais مروان قروابي، الله يبارك، عنده l'énergie et tout هذاك، oui. انا الله يبارك. كي انا عندك شغل قطعتي في مروان. لا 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 لا. ولاد حومتك مشاهدين، قطعت في مروان. لا لا لا. قطعت في مروان. خلاص، انا رايحه، انا رايحه، خلاص، وبعد نعطيكم كاع حاجة حاجة. على بالكم انا حاجة كانت تقتلني في سهيلة شايله ملي كنا في لبنان، فحله يا يما، فحله فحله جزائرية بمعنى كلمه. merci merci، الله يسلمك. اكبر من متواضعه. الله يسلمك، يعطيكم الصحه. بصح سهيلة بيسقسيك، شنو هما les moments زعما الشابين اللي عشتيهم في بيبيش وبيبيشه؟ Les moments شابين اللي عشتهم بيبيش وبيبيشة، c'est la rencontre déjà مع الفنانة الكبيرة بهية رشدي، تاتا نادية العراف، c'est des gens خدمت معاهم قبل، بصح هاد الخطرة قعدنا بزاف ensemble. Donc العشرة هذيك ولينا une famille. الله يبارك. يسلمك، نرقدوا ناكلوا كيف كيف، نوضوا كيف كيف. ما لا عليها. تاعنا voilà. donc لا عليها، انا اختاريت لك واحد les vidéos هكا شابين، بغيتك تشوف فيهم معايا. صحيح؟ هيا. غمضي عينك، غمضي عينك. نغمض. واه، غمضي عينك، واحد، زوج، ثلاثة. نعم. اعطيني. يا جمو، الله يبارك، خموس عليك، غزاله، ربي يحفظك من العين، الله يحفظك من ستريم ولا الخزره تاع النمر، خموس، surtout بهذاك المكياج، الله يبارك. حشمتني. اكي مرتي، انا ما نقولش خمسة في عينك. OK يا عمو، انا ما نقدرش نجيب لك كاس كازوز، هي بنتك قالت لي عندك السكر، نجيب لك كاس كازوز بعد شرك ما يصرى لك في الليل. اسمعي مدام، نرقد مليح، ماني ما نرقدش على الشخير تاع باباك، ونديري بات قدامي camion. Sinon قال لي ولدي انا وليدو في الفيلم، عباك بلي مع la technologie même انا نلعب في الفيلم. اه، راهو قدامي ويسلم عليك، ما كيش تسمعي فيه، سيري وقدامي. رب العالمين، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا في شعبك فشلت. فاهم فهميني فهميني واش كاين؟ باش نقول لك حاجة بصح ما تزعفش. Donc حنايا رانا شفنا، انا باغيك تحكي لي كل séquence، كيف هذيك ال séquence تاع هذيك كنتي عروسه، هو كان عاد عريس، كيف هكا؟ La première séquence؟ واه. كيف هكا وشنو la complicité؟ واه. La séquence هذيك كانت بصح تاع la première saison بنت ولد. Déjà انايا مروان كنت نعرفو من قبل، mais ما كنتش vraiment هكا مداسراتو et tout، mais نعرفو quelqu'un هكذا bon vivant، يقصر، يحكي. Donc voilà، كي درنا هذيك la séquence، هو il était naturel، انا تاني، on a essayé de vivre هذاك le moment، d'imaginer صح هي عروسه، هو تانيك عريس، et voilà. هذه خدمة خدمتو نتوما 3 ans في رحبه؟ اه. هذا عامكم الثالث؟ اه، هذا هكا. عامنا الثالث. هي اش تحكي لنا على مروان قروابي؟ مروان قروابي، d'après tout c'est un bon ami à moi و c'est un très très bon comédien اللي نتمنى له النجاح في la carrière تاعو. نتمنى نشوفو في d'autres، كيما يقول لك، d'autres projets يكونوا dramatiques، fiction، action، pourquoi pas. Voilà، parce que ولفناه في la comédie، mais voilà، انايا je pense que c'est-à-dire هو اللي يقدر voilà يدير لهم. انت دوكا كي هضرت على مروان، واه. Donc شوفوا مروان شا قال عليك. اه. اعطيني مروان. Bon، السلام عليكم. Bon، نسلموا على كاع الناس اللي يشوفوا هذه l'émission. زبير حبيبي، هذه فيديو وين حبيت نهضر sérieusement على واحد العفسة اللي je préfère نقولها في هذه l'émission، ما نقولهاش يا سيدي que ce soit في la radio ولا في les journaux ولا. سهيلة معلم اللي تلعب معايا بنت ولد بيبيشا، حبيت برك نقولها بلي c'est vrai درنا saison 1 الحمد لله، 2 الحمد لله، 3 راهي الحمد لله حتى لدوكا، mais je préfère انا كون كاين saison 4 ما تلعبيش معايا انت. و sérieusement سهيلة، الا كي تشوفيني نهضر sérieusement، ما خلاص قهوة حليب لازم ومنها وتقلقيني الصباح تنوضي راقده من انا j'aime pas ça، la vérité. انا ما حبيتش نقول لك في وجهك، حبيت نقول لك قدام كاع الشعب parce que bah c'est la meilleure façon. ولقيت على كل حال بيبيشا جديدة الحمد لله. بيبيشا. Oui. الله انت الحمد لله ما تحطش قهوة حليب منها. سهيلة، انا هذه اللي حدير معايا saison 4 الا كاينه ان شاء الله. Et puis voilà، هذا ما كان. ياك ça va انتيا؟ اه oui. واش تقولي لها كلمة اللي حبيت تقولها؟ Bon، نقول لك عفسه، بالك تديهولي parce que c'est bon، خلاص. هذا ما كان. هذا ما كان. ودوكا حنا نروحو نريبيتيو، عندي سيناريو باش هكا ان شاء الله بالك نديرو في saison 4. هاي بقى على خير صح. جاني فوقي. صار كي تضحكي، هذه حاجة تضحك؟ مو تبكي على سعدك؟ ما نبكيش على سعدي اباك، parce que واش قال كامل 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 كاش كاع منها. Voilà، bien نضحك نضحك parce que je suis sûre et certaine، sûre et certaine، sûre et certaine بلي impossible مروان قروابي راهو يشوف فيا يدير une saison واحدة اخرى تاع بنت ولد بلا بيا. Quasiment impossible. تحداه. ثقة ثقة كي دايرة ولا؟ ميرسي. بصح قولي لي سهيلة، هذه ايامات رمضان كي تفرجي شوية ولا والو؟ مانيش نشوف نرقد. والو. ما انا نقول لك حاجة، راكي مراطيه. علاش؟ راكي مراطيه. صح. ما لا شوفيش راكي مراطيه، اعطيني zapping. صحة فطوركم ومرحبا بكم في zapping زوبير شو. نبداو ب caméra cachée على نهار تيفي وين حكمنا عريس ليلة عرسو في piège تاع الحفاف. انا راه عريس. قلت لك 1112. هذا راه عريس حبيبي، ماشي راه n'importe qui. ماكش حابين نتعلم يا اخي. صار عليك. بصح الحمد لله العريس تاعنا مازالو beau gosse قبل ليلة عرسو. Caméra cachée بسيكونوم مور ما بيجاو هذا. المرة هذه بيجاو هذا. شوف bien très bien، راك بديت تعيا بديت تعيا بديت تعيا. هيا غير بالك ويصرالنا هكذا كيما في تونس. يا زبير كيفاش دوكا عجبتك الحالة هكذا؟ ريحة رمضان كانت حاضرة في برنامجنا بفضل الطفل الموهبة. سمع الله لمن حمده. كان يفترض أن يستقبل عبد الرحمن استقبالا كبيرا في مطار هواري بومدين. وحنا فريق zapping حبينا نديرو تحية خاصة. في طالع هابط على بور تيفي المقدم هضر على مواضيع مهمة بزاف بزاف. شجرة ورقة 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 ومن بعد خلاص الورق، قدرة ربي كي يخلصوا الورقات يخرج العرجون تاع بنان. صح او قريب الفطور، دوكا كيفاش نقسمو؟ بنان هذا من بعد نقسموها قلات هي. جمال قال لي قلع الدلاعة تعود تكسرها، يا بوي راهي 130 نديرها في قلبي. مور ما شفنا الفوازير تاع قناة كابيسي اللي هضرنا عليها، زدنا لقينا نسخة جزائرية واحدة أخرى تاع الفوازير. يمشي مشيت الفكرون حتى شي ما يخلي وراه، كيما الفيل عنده خرطوم وفي الدار عنده معناه. صح، وشنو هي الحكمة؟ هيا نسمعوا. والوقت هو الوقت. لا حكيمة حكيمة. ويبقى السؤال، متى سنرى زبير في الفوازير؟ ما يعرفش يشطح، ما يعرفش يشطح. صح. تبغي زعما تخلي حاجة ويتوشوا لك حاجتك؟ كيفاش؟ تخلي حاجة. نخدتها انايا ويرفدوها، زعما شغل يسرقوها. يسرقوها؟ ماشي يسرقوها، حنا نقولوا توشاوها بوجاوها حاجة هكا. نحبش. تبغيش؟ لا. كيشير؟ نحبش. ومن كنتي صغيرة ما كنتيش قاعد توشي هكا حوايج الناس؟ ها؟ تشوفوا معايا ولا لا؟ ما انا شوفوا معايا هذه فيديو. السلام عليكم. على بالنا بلي دراري يحبوا بزاف الحلوة، حنا درنا un test، دراري بيت مغلوقه بزاف حلوة وما لازمش يتوشيوها، تبعوا la réaction تاعهم. توشيش ها؟ حتى وين جاي صح. ما توشيش الحلوة، d'accord؟ ما توشيش حتى وين نعاود نرجع، صح. ما تاكلش حلوة حتى وين نجي. ايه اسمع، ما ناكلش حلوة هكذا. هي شفتكم ما ناكلش حلوة سهلة، ما لازمش تطوف الحلوة، ما لازمش نطوف الحلوة، تفتها يا ربي تفتها، ما كاش حلوة ما كاش حلوة. ومن بعد نشوف ماما، ومن بعد موراها نشوف امي. ها ها امي هي ماما، ما لازمش تتلفلي ما لازمش تتلفلي الحلوة، ما تلفها ليش. ايه تما انتي ما ناكلكش هكذا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9. وتداني انتو في الحلوة يا ربي وتداني. ودوكا كيف تندير؟ هكذا. انا شوف نقول لك نبدا بك انتي. يا ربي واش كاين مور 9 10 10. انا دوك ناكل، راك تسمع؟ ياو ياو دوك ناكل. انا مانيش نشوف الحلوة، ما نشوفهاش ما ناكلهاش، ما نشوفهاش ما ناكلهاش. ايه قلت سهلة بصح صعيبة على بالك. واش تاني ما تبعش نساتي. اصبر، 1 2 3 4. لازم ناكل الحلوة. ناكل طبعتية. تاع البنان. اصبر مام هذيك يتبان بنينة على بالك. يا ربي تاع البنينة كيف تندير دوكا؟ صبعتية ولا الحلوة؟ يا ربي. حلوة، ما لازمش نشوف الحلوة، ما نشوفش الحلوة، ما لازمش نشوف الحلوة. يا ربي voilà نكور شعري دوك تجوز. c'est bon c'est bon خلاص ça y est. كنتي ناكلك كنتي ناكلك كنتي تناكلك كنتي تناكلك. نشوف هذا دم تنتوف في الحلوة، ما نتوف تمنيت تنتوف في الحلوة، ما نتوف. طيب اني نتوف في الحلوة. طيب صح ما قدرت نحي عينيا من الحلوة، ما قدرت. إيه ناكل من البيت. اصبر اي والله اصبر. كيف تندير دوك؟ توفى التبسيط حال تباب الالوان والحلوة وتحل بنينة. كيف تندير؟ اوكي ناكل ما ناكلت، ناكل ما ناكلت. صبرت يا والله غير الصح الحلوة. يا خا والله تاع الصح. يا خا شحال شابة هادي. اصبر ديرو morceau انايا، بصح morceau صغير باش ما يفيقليش. نديرو منا؟ لا ماشي منا. اصبر ما ديسيديتش على بالك. يا استنى دوك نديسيدي. اصبر يا واحد توفي انتيا، نحطك de côté وانتم بعد نهربك معايا. بصح سكتي. اصبر تشو تمتم. يا اصبر ما غنديرو morceau ما يفيقنيش، ما يفيقني على بالي، نعرفو. اصبر تشو. البنينة حرام عليه والله، والله غير حرام عليه. زعما سهيلة لو كان كنتي انتيا صغيرة وحطوك ديك الحلوة كي ترياجي؟ ما نقدرش نقول لك، لازم نكون عايشة هذاك le moment. ودوك تاكليها ولا ما تاكليهاش؟ دوكا زعما يقول لي واحد capable ناكل. Non صغيرة je pense que دوكا هادو les enfants بعدك ما رفدوا، واحد فيهم رفد. eh ben bravo، bravo عليهم. parce que لو كان بكاو بكاو شنو؟ قريب ما بكا هذاك السمين. ايه voilà c'est ça. Donc كان قادر واحد لو كان شوية كحيلي ولا ياكل ويخبي voilà اسمو انا دوك غادي نرجعك لصغرك. من الحلوة من دوك غادي نديك لصغرك، من صغرك هكا غنديك حاجة تلعبيها. يا يما عباكم بلي سهيلة ربي عاطيها واحد الحنانه في la voix. يا يما الحنانه. عطيني jeu karaoké. Bon ارواحي شوفوا la voix ديك الرقيقة هذيك راهم يهضروا عليها. ما نعرفش نغني. ارواحي ارواحي ارواحي. Bon غادي تغني، غادي تغني، غادي يديروا غنية donc غادي يكتبوها وانت هاكي هاكا على الميكرو باش تغني. شوفي روحي هنا، روحي هنا باش تشوفي غاية ليكا. قالت ميكرو. بصح زبير ما نعرفش نغني. راني معاك، راني معاك ما تخافيش. تعاوني تعاونوني. صافي ما غادي يكتبوا لك وانت كي تقري. نعرف واش معناتها. عاود واش معناتها karaoké؟ karaoké صافي غادي يكتبوا لك وانت غير تلحني. واش يكتبوا؟ امي ذهبت. هذه هذا ما كان، هذا ما كان. صح خلعتي تخاف بصح تجيبي ال rythme. عطيني تشو. زيري روحك. If I should stay, I would only be in your way. So I go, but I know if you think of yourself of the way. And I will always love you. I will always love you. My darling, you. ما تخصيش، ما تخصيش الحنانه، ما تخصيش. ما تخسريش الرومانسية، علاه تخسريها؟ كملي. ما قدرت. سكي بواطه، كملي كملي. لا. الرومانسية. والله ما نكملها. هاك عبا كاين راني. لا لا، روحي، شكون اللي تقولي كملي؟ روحي تغني. كملي. ما نكملش، ما قدرتش. Always love you. Will always love you. Merci, merci. Merci. La voix تاعي. يا ذا la voix حنينه ولا لا؟ حنينه بصح ماشي شابه. بصح شا لقيتي في la boîte؟ نقول لكم واش لقيت في la boîte؟ قرلو يا ربي، قرلو قرلو، تبي تسمع هاد الغنية كامل و ما كاين قرلو artiste. قرلو. ايش انا المهم ما لقيتش خاتم، ما كان غير لقيتش على ما بالك. قرلو. كنت نخمم، قاعد نقول بلي نحل البواطه، ما نحلهاش، نحلها، ما نحلهاش، قلت ولا غير نحلها ونشوف اش كاين داخل، parce que شفتها شغل فارغة. بصح خبريني داك، خبريني داك، كنتي refusé تي قرلو تاعي اللي كنت جايبه لك cadeau بمناسبة الحب. اسمح لي. بصح معليش. ماشي قرلو، بصح ماشي قرلو. خاطيك، كانت جبتها لي خاطيك. فارغة وما تحطليش فيها قرلو. يا كان خاطيك، خاطير الرومانسية هذه دي غير تاع مضاربة. لا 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 لا، على بالك بلي هكا تعرفني، بصح قرلوات الحشرات انا هادو خاطيني، خاطيني حشرات. ما لا لا، ما نروحوا مضاربات، اعطيني مضاربات. واش ما لازمش دير وما ديرش كي تجي تتضارب؟ Déjà essaie ما تضاربش. سما انت دوكا حبيت نحيدك نحيدك بعد واحد classe مراد لابس معاه. واو. سما انت دروك حبيت. يلزم ما تكونش لابس حوايجك الغاليين. سما تحوس عليه. نحيدك نحيدك، لا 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 لا، راك تعرف واحد classe مراد au moins هذه au minimum، راك شايف، خليني نبدا نستيكي روحي parce que الواحد ما يتضاربش هكذاك برك. ما يلزمش تحقر بالعين. روح روح يا اخي فلوس، دوك نغلط فيك، روح خطيني، روح الله يسترك، روح بعدني، روح يا اخي دراري، روح دوك نغلط فيك، روح روح. شو كنت تقول؟ Les hommes يا صاحبكم عباك السردوك، انتوما les hommes يا. ما ديرونجيش الناس. اه انت جاب لي ربي هاد اليوم ما تحوس عليا من الاخر. شوف انا نضربك. ما تخليهمش يخدعوك. مالك؟ كيفاش تا بلاصتي من البكري؟ بلاصتك وش كاين؟ شنو غادي دير؟ ولد من انت؟ شكون انت؟ صح انا نسكن هنا من البكري. بلاصة شمس هو. تعرف زين زيدان. ما تنساش باللي ما راكش في فين. حبس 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 كيما راك، شوف هادي عليا انا نعرف له كيفاش. شوف هو مالي يضربك بدبزه، انت جبدها طلعو ب genou طيحو في الارض ونطيحو عليه. هيا روح. شوف شوف شوف. Ni dans un dessin animé. اصبر اصبر اصبر. هايوك. ما تضاربش كي تكون accompagné. واش يا كاش numéro ولا؟ تهدرش معاهم؟ Oui l'artiste. نعم. شنو؟ انت دايما تجيب لي les problèmes مع صحابي دايما، la honte. لازم تكون sûr باللي كاين واحد يسلك. يا روح روح انت دبلني نتايا. يا روح. ما تتكلش على صحابك. نضربوا نهبلوا اليوم نهبلوا. اصبر راك تشوف كيما رانا احنا هنا ثلاثة، خصنا واحد باش نلعبوا domaine. تجي تلعب domaine كارطه، تلعب كارطه بيني تشيز. ما يلزمش تكون حول. واش فيزي مليح، حولي حولي. واش منا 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 فيزي. واش لا لا لا. أنا هنا وكاو تبغي تدابز ولا شي حاجة. ما تدخلش روحك بين زوج يتضاربوا، يقدروا يدوروا عليك. كيفاش عزيز؟ شوف. سلامات خوتي، سلامات خوتي، سلامات سلامات. شابة يا وسمك. صح. عمركم ما شفتوا سهيلة تضارب؟ ها؟ هاي معنى سهيلة ما تتضارب. غير روح. سهيلة ضربتي ولا jamais؟ ضربت deux fois vraiment. رانا في رمضان. deux fois. الا يتشفى عليا يتشوف فيا ولا اسمحي لي هذاك الوقت كثرتي على ما وصاوك. بصح كي كنتي تضربي بونيه ولا مش عارف؟ لا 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 لا، ضربتها sérieusement يعني. بونيه هكذا مع الحيط، بنيه طاحت زدت ضربتها. سماك جاية هنا حومتي توري لي في العضلات تاعك. انت يا سقسيتني انا جاوبتك هكا. voilà. ما لا وريني عضلات تاعك، نوضي je basket. شفت قلت لك علي لابسه les talons. هيا نوضي. انا لابسه les talons. Bon هاي la basket سما منا شبع. نزيد ندنا شوية. لا ما غشانا فريسة منا روحي هنا. ندنا شوية. صح. المهم هذه ما كاش مش دير ارواحي كاع ناس، ديري كاع سلوم وديريها. المهم تغلطي غديري يدك في هذه، ديري يدك هنا لداخل. وعلاه؟ احلف. هذا ماشي من الحومه، هذا زفاف. صحيت صحيت. قرلو احلف. والله ما قرلو. احلف والله ورانا في رمضان. راني في رمضان وكان نكذب ربي يعلقني من. والله ما فيها قرلو. ما فيها والو. العبي. هاكا حلفت؟ راني حلفت لك. صح. نعاود نعاود نعاود. قراي تسقسي، نعطوها deuxième chance. ما دخلتش يدي خفت. يا روحي. احلف والله ما فيها قرن. كان هالو دخلي يدك. هيا هادي دخلي يدك ماكي. راكي حاسبه ماشينه. حمي حمي قلال. صح علاش ندخل يدي؟ خاش غادي تلقي حاجة تجبديها طلعيها باش نقول لك السؤال اللي غادي تجاوبي عليه. دخلي يدك. هذا تاني ماشي من الحومه، زفاف دو. دخلي يدك. وقتها يفوت. خاص ندير courage زعما ماشي. شو هذا زبير؟ كتلتني كتلتني. زبير شنو هذا؟ فار. فار؟ راك تهدر سيف فار؟ S'il vous plaît s'il vous plaît واحد يجيب لي حاجة نمسح بها ولا شديقه. عطيني lingette. ما كان والو، هذا غير يسموه بلاستيك. ريح. والله ما كان والو، والله ما كان. عطيني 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 سربيته. سربيته. Serviette. بصح بصح وشنو هذا؟ وشنو هذا زبير؟ كيسموه وشنو كيسموه؟ وشنو كيسموه؟ كان والو. بصح وشنو كيسموه؟ يا ودي والله ما تخاف تيبي ميز غني. بصح لا بصح علاش واش فيه؟ فهمني واش فيه واش فيه؟ ندخل يدي انا. بصح جياحه هذه على بالك. والله ما تخافي. ولا غير جياحه. جياحه اسمح لي avec نتايا واللي دارها ولي les accessoires سمحوا لي c'est n'importe quoi. واش درتو دوكا c'est n'importe quoi. هذه نحوسو عليها n'importe quoi. خاصكم كاين le quoi، ما نحوسش على n'importe. عطولي lingette. صايد الضحك. عطولي lingette. صايد الضحك. والله غير الضحك. براس ما براس ما براس ما. هاي حق العشرة، حق العشرة في لبنان. هاي واش؟ هاي اقسم بالله حق العشرة اللي في لبنان. ايه نحكي لهم قريب ما باسيت على جالك؟ ها؟ قولي لهم، قولي لهم ولد حومتك شادها قلب هذه لبنان. C'est vrai. قلع التريكو والحديد ولا طاير في السماء. جاتك على هذه. انا منك courage نعاود ندير يدي. courage انا منك courage، عارفه بلي ما كان والو، ما غاديش ندير حاجة تضرك. courage نعاود ندير يدي. courage. شكون انا نعاود ندير يدي؟ واه courage عاودي ديري يدك. courage. خفت. ما تخافيش. خفت. تبيني كان عندي حاجة تعاديك. بصح علاش درتها؟ ديري غير صباغه، هذه غير صباغه، غير صباغه ما كان والو. ديري يدك. courage يا سويله. ها سهلة ما كان والو. تصفيق على سهيلة. هذا سمحوا لي نقول لكم واحد العفسة، نقول لكم واحد الحاجة. Bon شفتوا واش درت دوكا كاع، c'est une mise en scène. حبيت برك نخلعك شوية ديال ال caméra cachée. ما هذه خدمتك غايب. Voilà on a gagné. À certains moments. ما هذه خدمتكم ولا تحاومتي سما درتوا عليا، درتوا لي caméra cachée. معليش l'essentiel بتحاومتي سهيلة اختي نموت عليها. نقول لك سهيلة وقت ما بغيتي حاومتي ارواحي دخلي مين تبغي من الفوق من تحت خلاص صاي كيف تحاوم ارواحي وقت ما تبغي. انتوما نقول لكم نتلاقى بكم الخطرة الجاية غدوه ان شاء الله كيما اليوم، وغدوه ان شاء الله تشوفوا انا اش تندير فيكم. صاي نقول لكم حاجة دروك، خليكم مع كراج باند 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 باند. يا يما دخل يدي. Maria, Maria, she remind me the West Side Story. Growing up in Spanish Harlem, she living life just like a movie star. Oh, Maria, Maria, she fall in love in East LA. I said to the sound of the guitar, baby, play by color center. Stop the rooting, stop the shooting. Big pockets on the corner, the other rich is getting richer, the poor is getting poor. See little Maria on the corner, think of the way you make it better. In the mailbox in your eyes, look in the days of paradise. Hakuna Matata. Oh Maria, Maria, she remind me the West Side Story. Growing up in Spanish Harlem, she lived life just like a movie star. Oh, Maria, Maria, da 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 da. She fell in love in East LA. I said to the sound of the guitar, play back a lesson tonight. Merci.